براس خدي مكتبة موتورا مكتبة من الجمعية رزقي مسرفا موتوريا رزقي مسكنانا بهاي 70,000 دولار جمنا مكتبة دا وقت قوتي سرف دو كبيكا بسنن موتوري منن رزقي منا زاروكي منا غير رزقي من عالم فقير قالك هيا سرفي رزقية ايه فقيري هنا ايه اللي عامليه بلوكا هنا ايه عامليه زريقه هنا يعني اذا تشبه شنا بيجم رزقي عالم ساقط كرن كابيجم مش بوتشيا كابر مسؤول ما دركب بخيو اف قرارا ما دايا قرار الصحه نصحة قرارا وانا ابراهيم نو بر قرارا خو بعد لينن ام قرار لنا ام بس زقور دارنا ام شلات دارنا جوا بقرن بس لا انسان فقير بقرن. اول شيء خلص الكلام، انا بعرف انه خلص الكلام، يعني ما عاد نعرف ايش نحكي، ما ظل كلام نحكيه، كلام ما ظل نحكيه، يعني حكينا وما ما بحس ما عم نستفاد شيء. انا انضريت، الموظف انضر، يعني العسكري انضر، الدكتور انضر، الكل انضر. انا كدليفري، انا كدليفري اليوم مو بس انا انضريت، انا بجيب اقرب مثال. اليوم انا عندي زبون على رب العالمين، على زلمه معوق، تمام، انا عم وصل له الطلب. اليوم انا وقفتني معوق، ايش ينزله يجيب الطلب مثلا؟ زلمه مرضان، يعني ضريتني انت، ضريت الدنيا كلها. السوق اليوم كله واقف في السوق اليوم. في امبارح ناس اشتغلت امنت حق الغداء حق العشاء، اليوم عالم ما تغدت يعني.